السلام عليكم، اهلا بكم في قناتنا جيمز. مين دول؟ لا يا شباب، قناتنا اندرويد جيمر. الان اندرويد جيمر، سابقا جيمز ميدو. ندخل على طول. فكان قبل ميدو الاهلي والزمالك، شفت واحد. مم. بس المهم ان نجيب لعبة الان، نشوف فريقنا، نفكركم بيه. ها هو فريقنا، وديت مباراة سهلة ألعبها خلف الكواليس وارجع لكم تشوفوا النتيجة يا شباب. بص هذا الهدف، جابوا ليفاندوفسكي الهدف الأول من طريق ليفاندوفسكي، وهدف عالمية. شاهد هذا الهدف من ليفاندوفسكي، هدف الثاني لي والنادي قام زميدو وسنغيرون سمي أندرو الجمال. بس مش الآن يا ولد، يا ليفاندوفسكي واللبة لب عالي، فريق عالمي، فريق عالي. هدف عالمي، هدف جاريث بيل في الدقيقة الأخيرة، هدف برضو جميل جدا. بس تمريرة تعود من الدفاع، وهدف الحارس استغرب من جول ليفاندوسكي يا ولد يا معلم. رباعية في الشوط الأول من ليفاندوسكي، هاتريك الليفا بوبا بعدة، وهدف في الدقائق الأخيرة. والهدف الخامس جاريث باي، والثاني لا شان مودريتش من نص الملعب ينطلق الكرة، وبيل بالراسية يسجل والخماسية، وستيرلينج يجيب السداسية. مباراة سهلة جدا. بص ستيرلينج، بص الليفا وداه وجري ستيرلينج ومش اوف سايد، وجون جون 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 يا شباب. بص جون انطلاقة وهدف ضائع عن طريق جاريث بيل، وبوم واتخبطت في العارضة. شاهد هدف جاريث بيل الهاتريك. بص خطأ حارس مرمى. بص بجاريث بيل واللب العالي عن طريق جاريث بيل. كارت أصفر لفيب لويس. شاهد كارت أصفر للاعب فيب لويس، فاول خطير وممكن تكون هدف. والحارس يا ولد يا حارس كورتوا يصدها. ضربة مرمى، والهدف الثامن في الدقيقة الأخيرة عن طريق ليفاندوسكي. شاد ليفا دافع والليفا، وبوم في التسعين ليفاندوسكي. يعني شكل المدرب اللي احنا بنلعب ضده ده. هو كده انتهت المباراة يا شباب. عايزين مين هيكون الكابتن؟ بس مان ذا ماتش. هل ليفاندوسكي 60% نادي اندرويد جيمر، في الاستحواذ هم 40%. يلا يا جماعة ندخل لتعديل اسم النادي. سعدنا الحمد لله. ندخل ندرب اللعيبة. عارف ان الحلقة تبقى قصيرة وصغيرة جدا، بس يلا يا رب تكون تعجبكم. ندربه 3 مرات. كنت تدريبات دي بعملها خلف الكواليس. نشوف حالة هي ولا حاجة. مسكران ده يعني مش هعمل مسكران، مش ده اللي قال نبيع. يلا باي باي مسكران. مش عايزه يا عم مسكران ده. يلا يا عم ندخل نظبط الاسم والتشكيلة وكده ونرجع لكم بقى بسرعة. ظبطنا الاسم يا مامك اهوت. نظبط ليها الشورت نيم، الاسم القصير اللي بيظهر ANG.
ندخل على تظبيط التشكيلة ونرجع لكم. شباب، تشكيلتنا، التشكيلة الأساسية اتغيرت. حاطينه هنا مودريتش، رودريجيز، وهنا اللعيب دوت مشترينه اللي عند جاريث بيل وليفاندوسكي وستيرلينج وزباليتا، وهنا اوتوماندي المدافع اللي اشتريناه والقلبي والكورتوا. عندنا في الدفاع اللعيب الاسباني اللي احنا جبناه والاليكس ساندارو بيلعب في اليوفي اللي اشتريناه باك شمال. ارض توران ودي ماريا. عندنا نيمار هيتلعب اساسي اكيد. ستيرلينج، هالك، والحارس الاحتياطي اللي جبناه من الانتر. عندنا المدافع ده هنبيعه، نشتري حارس، نشتري مدافع عفوا. وعايزين نبيع، بص عندنا كام واحد مهاجم هنبيعهم. ادي 1 2 3 و4، 4 مدافعين هنبيعهم، 4 مهاجمين هنبيعهم عفوا. ونبيع خط 2 خط وسط مثلا دوت ودوت. نبيع 3 يا عم. دوت هنبيعه تمبلي بلجيكي، ماشي. ندخل نبيع لعيبة ونرجع السنة بس الأول نظبط مين هيبقى الكابتن. أنا هخليه من رأيي هيبقى كورتوا الأول دلوقتي. هنا شوط ضربات جزاء، بلنتي فاول من الشمال، أيوة من ناحية اليمين بس كده. ندخل بقى نبيع لعيبة ونرجع لكم. يا شباب، المهاجم ده عجبني اشتريه، كان بيلعب في السيتي، بيبحث عن مدافعين وكلهم ضايعين كده، ده عايزين سبيل. بإذن الله قريب، بإذن الله قريب هنشتري مدافع. مين كمان؟ مفيش مجمنة دي من تحت، من تحت يعني. لقينا مدافعين من تحت أقوياء، ما هم تستخبوا ليه؟ احنا هنشتريكم. عايز دوت، ماشي. ده هنشتري ده، ننزل سريع شوية كده، هو ده حلو. تعالى معانا، نشتريوني معانا. باي، حلو باي كده. تعالوا تنفس. هدخل اضرب التشكيلة بسرعة عشان الحلقة طولت يا شباب. يا شباب اشتريت برافولات اهو قدامكم، حطنا التشكيلة اهو. بصوا انا هسيبها كده شوية، توقفوا انتوا الفيديو وشوفوا. ننزل شوية وشوفوا شوية، ننزل تاني يا شباب. وكده انتهت حلقتنا اليوم في قناتنا اندرويد جيمر. يا شباب، لا تنسونا تدعمونا باللايك وسبسكرايب وشير معكم. محمد من قناة اندرويد جيمر. سلام.